شوف بطاطا قداش وش قداش، ورا مشي قداش. ويلي لا دور الجهه. شوف اخو البطاطا، ويلي ويلي. وقيلا فينا هو. وناري مروان ضرب ضرب. ويلي ويلي. اش غتموتي فيه؟ شوفي مع هاد الخشبة هادي. مروان. هاد الخشبة هادي، الله عليك يا رسول الله. دوك هانيه اجيا فين انت؟ معاذ تاكل وبغى الحشاكم حتى هو تاكل donc. اليوم مقيله vlog يقدم لكم واحد التجربة اللي ما يمكنش واعره. غنمشيو ان شاء الله للغابه، غنباتو فيها اكثر من 3 ايام. واحد الغابة اللي sauvage الخوت، ما تصوروش. هاد الوقيته هادي راه السم ديال البرد. غتعيشوا معنا واحد التجربة اللي واعرة ان شاء الله. وعلاش قلت لكم الخوت sauvage؟ حيت هنايا كاين حلوف خنزير البري، داك اللي عنده النياب، وما قود هو انه حتى هنا كاين الديب. هاد الغابة هادي كيجيو كيصيدوا فيها، وحنا غنباتو في الخلا وفي البرد، راه ما يمكنش. ما خوتي راه دايين معنا دار تبارك الله، البغل الله يعطيه الصحة، والله الا الحمد لله. شوف شحال ديال الثقل هاز تبارك الله. خاي مروان الله يعطيك الصحة، وريهم داك الفاس اخي. حنا جايبين معايا ال matériel الخوت نحميو راسنا في حاله وقعت شي حاجة، وداك الفاس غينعس حدا ريوسنا. بحال كل نهار غنصور لكم شوية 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 من الحاجة. كل partie كتكون بواحد الحلاوة ديالها، شي مغامرات، نستكشفوا هاد الجبوله، نستكشفوا هاد البلايص. ال trajet ديالنا الخوت غيوصل تقريبا ساعة ونص ديال الطريق. بطبيعة الحال ما مختصراش، غادي غير بالبغل، وكنا غير انا والاخ مروان اختصروا غير الجبوله ططط، داكشي ديال الشابانزي، داكشي ديال التغاباويت. village العنصر، جيت وردساك غافساي تاونات. مروان شحال ضربنا ديال الطريق دابا؟ 7 كيلومتر. غادي وكنغرقوا في الغابة تبارك الله. شو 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 على منظر اخوت، وين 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 الشراكة هذيك؟ سد الوحدة. ويلي ويلي ويلي، attaque attaque زيد. وصلنا الخوت، هانتوما ها واحد الاخر. تبارك الله على طلعه، الحمد لله ونشكروه. ها فين غنباتو هنايا؟ واش معزة واش هربت واحد اللعيبة كحلت تما ولا كلب؟ شفتو تبارك الله الغار كي واسع ما شاء الله، يعني كاين فين تحط ليها ال tente، وغندير واحد الجليسه اللي غتكون واعرة ان شاء الله. شقه هنايا غتبات تحتها. شوف راه كبير تبارك الله خوت، واسع. ها شوف كيفاه عاري ديال الجبال خوت، ومنظر مع الغروب تبارك الله. وكاين هنا اكبر سد، سد الوحدة. كاين واحد جوج ضياف شافونا جايبين ال matériel ديال ال trip والمسائل. اجي اخي معاد، دخلنا عليك بالله الا سميتك معاد. والله سبحان الله، شوف المكتب كي داير، سميتي معاد يوسف. مشرفين ناس بوشريك، تحية لكم كاملين، عاونا الدوار، مرحبا بكم كاملين الخوت. وما تنساوش partage وبانوا عندنا هنايا. préparer الجليسه ان شاء الله. شي جليسه تكون من عندك؟ شي حاجة الخيال. هو قطع على دار الخير. حيد عليا. فين انت؟ جا شي حط عليا الله الشقة. الله عليك يا رسول الله. دير les tentes مزيان. باش هما عطاونا البلاصة عاوتاني فين غنديرو. ديالك كتحطها هنايا. ديال ودير عشمان في هاد الجهة. على ال fire، على العافية الخوت. مروان بعدا راه مشى باش يرجع الحمار لبلاصتو. الدراري اللي جاو عندنا هنايا غادي يعاونوني واحد شوية. لقطوا داك الحجر، حيت ما يمكنش انت غادي تنعس بلا tente والحجر تحتك، غتبقى ناعس وانت عوج بحال هكا. donc غنتعاونوا كاملين خفا زربان. الدراري ناضيين الخوت، ها هما والبيكالا ديالهم حتى هما جايين كيدريفتيو قبيلة الخوت. ما صورتش في الاول فاش عمرنا الثقال وفاش حيدنا الثقال، انا باش نحاول الفيديو ما يكونش كبير. والدراري تبارك الله دازو حدايا، راه كنقول لكم Fast and Furious الخوت. خدمنا mode nuit. هاد النايفيا الخوت راه ديال خالتي، شكرا خالتي بزاف الله يحفظك. ايوا السي عثمان هو جا، وريهم شنو كنتي هاز. كان هاز هادي كاملة تبارك الله فوق كتفو. الاول ان شاء الله في كهف دحمون. كهف؟ كهف دحمون متواجد في جبل تاسلاس. دوار العنصر. تبارك الله. جماعة الوردزة وإقليم تاونات. أول ليلة. localisation. عطاكم localisation الخوت، خاصكم ها انتم تبغيو تجيو، مرحبا. دريسيو عثمان، دريسيو مروان. شوف ما تجيبوا والو، اجيو خاويين تلقاو كلشي موجود هنايا. احسن حاجة هي هادي الثقيلة خوت، ما كاينش شي صداع. ووو. Oui. تبخروا معنا شوية الخوت. يا بغيتي تشعلها، الشيش هو الاول، عاد زيد عليها العويدات هما صغار هو الاول، عاد دير العواد الكبار. قيله عافية الغابة الكاف ويوا. بقاو معنا هاد الليلة الخوت. ها يلا في البداية ديالنا. وتخيلوا خرج لكم هذا في الليل. يلا عبد الله بالشاقور ديال. سمحوا لينا كاملين مخنخنين، عرفتوا علاش؟ دخاخن هنايا ما كاينش البرد، ما محركش كونوندير مسدود علينا، كنتبخروا كاملين. مروان ال plan اللي كدير دابا شنو؟ نكون جالسين هنا، غيكون شاعل من الفوق، وديرها في السيبوره باش فيكسيت الفنار فوق منه. السيبوره خاصنا شي تلفازه الخوت دابا. هي راه كيدايره الخوت تبارك الله، راه شي ديال السبعينات ولا شوف. من الحوايج الخوت اللي ما خاصهمش تنساو اللي هما الصلاة بطبيعة الحال. عارفين فاش كتصلي برا في الطبيعة ولا في البحر ولا في شي بلاصة خلوانيه، الروحانية، ال contact. انت كتزيد تخشع فاش كتصلي وسط الطبيعة بطبيعة، حيت كتشوف خلق الله، السماء، النجوم، الغابة. دابا شنو في نظركم غادي نديرو؟ معالجة. معالجة اخويا. عرفتي راه كيجيك الجوع اخويا فاش كتكون في خلواني، راه كيجيك واحد اللعيبة ما تصوروش. ولكن خوكم دمايري بدخلت واحد نص خبزه عامرة بالطون والفرماج، ثم نص ليا ونص ليا ونص ليا ونص ليا. يقدر يجينا شي ضيف يطلع النص. الضيف بالليل الخوت في هاد الخلا شكون اللي غادي ما يخالف حبيبي، شو احوالك حبيبي؟ ما يخالف، ابشر ابشر بالشاي المغربي، ابشر. ولا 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 شاي باش مصيبة اتاي. ازير الخوت في الغابة. يلا برافو عليك. ويلي ويلي وا كبليه، طلق لي هذاك براد ديالي. يلا طلق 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 بوحدو. هاد الزيتون يلاه تشرمون، يلاه تكادر خوت من عند الام ديال عثمان. عندك واحد المذاق يا سلام. واو نار. خالتي الله يرحم ليك الوالدين. شكرا خالتي الله يحفظك. ويلي على زيتون كي داير الخوت. واو واو ها. يا سلام. الدراري انا في قصة الماكلة تنصوم على الهضرة قطع. يلا وانا نيت مخور ديما. معاد راه مشغول دابا، بقيت غير انا خطفت ليه الكاميرا. غادي نوريكم فين بيتي ان شاء الله. راه بيتين في واحد الكاف. قالوا لي راه مازال ما مولفش بهذا ال GoPro وهذا العالم هذا، وما تعرف واش غادي نباتوا 3 ايام 4 ايام على حسب المؤونة على حسب الكانه ان شاء الله. وقيله فينا هو هادشي كامل غيتغسل الخوت. الدراري الا متنا، شوف الا ما تلاحش هذا ال vlog اخونا صوني على العيشيوه العشيوه الخوش. ها انتوما بصيرة ان شاء الله. بس نوريكم واحد الدجاج ويلي، واحد الشرميله كي دايرة، الشرميله ديال العيالات. انتوما ويلي عرفتي الله شان عضو هكا، ولكن خلينا نديرو في الطاجين ان شاء الله. والطاجين وجات راه بالراس بسم الله. ها انتوما شو الطاجين كي داير. البرد الدراري البرد. ترى الظلام. نصوروا معاه نصوروا معاه. تحكم معاه. غتبقى رجليك وصلوا فوق مورا دارك. انا معاك جباله. جباله الباله جباله وكنوضوا البرباله. نزهه ليليه وسط الغابة، الظلام الدامس كيف العادة، بوحدنا كي الحماق. تلنا على الحفرة الخوت، الله تتلفنا على الكاف. اللي واكلين ال happy food. Don't worry. طافي الضوء. تفرج طافي الضوء. سالا الضوء. ما عندناش مثلا الدار كاينه دابا، وعايشين في هاد الحفرة الخوت. عايشين في هاد الحفرة هادي، في هاد الكهف هادي. وراه ما يمكنش. شوف هادشي بدائي، ولكن شوف هادشي غنقول لك. شوف كلشي طفى الا البوطه. عرفتي اش غنقول لك فاش غنسولو؟ الطاجين يتحرق. الطاجين يتحرق اخويا، خلينا الطاجين العافية. كاين طاب. جبناها لاصقه اخويا. ويلي ويلي ويلي. شو ما ريحه شو ما غريحه. عندك تاكلو. الله يلا العاود الدراري الله يعاود. واش منيش كاود العبد الى الطاجينه رجع بلاصتك. وعلى رويحه الحبيب. رويحه يا الغالي. ناري هاد الطاطا قاصحة. غرفة. واش طيب؟ شوف شغال ديك الخامجه هادي. وليت شوف خوتي ناكلو هكا. وناري مروان ضرب ضرب. دخلت. انا فرتي يا صاحبي الديكور ديال الطاجين. بطاطا ما طيباش. عرفتي دابا هاد المعلقة عندي. لا هادي معلقه قرات وعندها الاجازة في الخشب. العافية طفاش نسينا حتى حنايا، ولكن واخا كاين réserve، كاين كلشي، ها نتوما موجود. فاضية. شنو جا دير؟ اش بان لك، بنينه ولا لا؟ شوفوا اخويا البطاطا ويلي ويلي. الصراحة قاصحة ممكن بنينه اخويا. بقيت عليه اللعيبة ديال المصور مصور سخونة. شنو باغي يخرج منه؟ يا نسيت. وفي الطباق اخوت مع باس. باق. الله بارك الله صحتكم. بحال قصيتو معنا. شوف بطاطا قداش وشطا قداش ورا مشطا نعرفو. وبطاطا فيها نص كيلو الخوت. جوج شدوقه ضربنا فيها طاجين كامل. انا باش كملت الخوت كملت غير بصباعي، مشينا كملنا غير بصباعي، بقيت غير كن ولكن شو تبارك الله الطاجين ديال مازال الخبز الدراري، انا كنكذب عليكم. الخبز خليتيه عندك في مازال الراس. الخبز الدراري. خونا مخبي عنده جوج طروف اللور. احتكار، درنا الاحتكار للخبز هاد الليلة. اخوان مقيله كان هنا هذا واحد المصباح راه ويلي ويلي، جينا ديال الستينات الخمسينات. شوف تبارك الله شوف كي داير. وريهم بعدا ديك الشعلة اخاي. شوف شاده ويلي تبارك الله، الله يعطيك الصحة. رجعتينا خاي دابا بهذا المصباح هذا، رجعتينا خويا الستينات تبارك الله. شنو وها انتم شوف ها الراضيه التراث شي خدامين الخوت. ها شي 50 عام. 50 عام. شوف تبارك الله الطباق حتى هو. واحسن حاجة في هاد ال trip هي هادي الخوت. شوف ويلي ويلي. الليلة الاولى دازت الحمد لله على خير الخوت. ها هما صافي قفل اخويا الدار، سد علينا الدار. عثمان ويا صبحوا على خير. يلا oui oui. عندي واحد السلسلة قفل على راسك يا خويا. يلا يا اخوان. oui oui. يا سلام، trip for life. Good night. اي شحال الساعة باش نخرج زيرتني البوله.